حنا كيف ما كنعرفوا دابا الدراجه الناريه والسائق ديالها ما محميش من اي جهه، ما عندوش واحد الحمايه بحال سياره ولا كاميو. اي حاجه يقدر يتعرض ليها، يطيح ولا شي حادثه سير ولا شي مساس ولا شي عرقاله يقدر يطيح، يقدر يعرض حياته للخطر، ما محميش. الدراجه الناريه حاليا في هذه الاحصاءات الاخرى ديال السير والجولان ديال حوادث السير، كانت النسبه الكبيره ديال الضحايا ديال حوادث السير هي الدراجات الناريه، هي النسبه الدراجات الناريه والراجلين اللي كيمشوا. والاسباب ديالها شنو هي؟ الراجلين ما كيمشوش في ممر الراجلين، هذاك القانون هذاك الاحتياطات ديال باش يقطع الطريق ما كياخذوش ديك الاجراءات اللي خصها تكون دار. بالنسبه للدراجات الناريه الاغلبيه ما كيديروش الخوذه، الكاسك ما كيديروش الكاسك، كاين المراوغات وسط الطريق، كاين السرعه، كاين عدم الانتباه، الراكب اللي وراه ما كيديرش الخوذه. والاحصاءات الاخرى كتاكد بان الدراجات الناريه هما اللي عندهم النسبه الكبيره ديال الوفيات، هما اللي دار شي حادثه سير واخا صغيره يقدر يعرض حياته للخطر الا ما كانش داير الكاسك. هنا ضروري بنادم ملي كيستعمل الموتور، نتوما كشباب وكناس اللي كتستعملوا دراجه ناريه، هي الدراجه اصلا مديوره للتنقل، كنمشي بها من المكان للخدمه ديالي، كنمشي بها للتسوق، كنمشي بها لشي حاجه، ماشي كنديرها للاعب ولا كنمشي بها ندور بها ولا ندير بها البراكات كيف ما كنشوفوا الحاله، وكنولي انا حياتي ضحيه وكنخلي المآسي لعائلتي والمشاكل لعائلتي والاسره كامله. بالاضافه اللي تفضل به السي عبد اللطيف، فاحنا اليوم يعني مع هذه الحمله وتنشدوا على اياديهم بان راه الناس خصها تستعمل هذه الخوذه للوقايه من الحوادث وحوادث السير ككل، وراه غيحمي راسو هو، وإلا ما تستخسروهاش في يعني هذه المساله، بان راه ما حميتيش راسك تحمي خوك، تحمي امك، العائله من شي حد اللي غيهز الموتور. عائلتنا وولادنا وخوتنا وصلوا المسائل بان هذه المسائل راه خطيره، وهذه الاحصاءات اللي كاينين راه خطيره لهذا الشيء اللي واقع فيه دابا. فلا بد خص الشباب الصعيد هو يعرف هذه المساله هذه، بان راه الكاسك راه تيحمي الراس وتيحمي الناس والسلامه الطرقيه، وبالتامين راه حنا غادي نكونوا واحد المجتمع نظيف ان شاء الله. الله يحفظ. نديروا الكاسك ان شاء الله، داكشي اللي كاين. عندنا موطور على قبول صحه الوالدين ديالنا. معكم سميرة الفقيه، عضوة بجمعية غليل للسلامة الطرقية. أولا كنشكروا جريدة صافي تايمز على الحضور ديالها اليوم معنا والتواجد ديالها، وكنشكروا جمعية لوبيه عبد الحق رئيس جمعية المحيط، لوبيه عبد الحق رئيس جمعية المحيط لكتاب وتجار ومهني قطاع الدراجة. كنشكروك مدينة اساس السي بويهب على الحضور معنا اليوم. كيف ما كتعرفوا انه المغرب في هذه السنين الاخيره كان كيمر بازمه كبيره في حوادث السير، واللي كيتعرضوا اكثر للاصابه والخطر فهم سائقي الدراجات الناريه. فاحنا اليوم كنتواجدوا بسوق الدراجات الناريه حي الكورس مدينه اسفي، وارتئينا انه نحضروا اليوم مع هاد الناس بما انهم كيكونوا مره في الاسبوع باش نقوموا بحمله توعويه بالسلامه ديال السائقين تاع الدراجات الناريه. كاضافه قالت الاخت سميره، احنا اليوم في هذا السوق ديال الدراجات ديال بيع وشراء الدراجات الناريه، لان هذا سوق اللي كيجمعوا فيه جميع مستعملي الدراجات الناريه. حنا ارتئينا ان تكون الحمله تحسيسيه في هذا السوق، نتواصلوا مع اللي بغى يشري ولا اللي بغى يبيع، هذه الضروره ديال السلامه على راسو باش يستعمل الخوذه. وكنتمنى بان من الجهات المسؤوله وحنايا كاينين في هذا السوق بان هذا السوق اعاده النظر في هذا السوق، واحد الالتفاته لهذا السوق باش يكون ليه، باش على الاقل يكون سوق نموذجي، يكون هو واحد البؤره ديال التحسيس وديال التوعيه.